زي ما اتفقنا قلنا هنا ازاي نبتدي نقدر نinitialize الساوندر. قلنا عن طريق ايه؟ عن طريق الفانكشن اللي هي بتتكتب كده void sound initialize، بتبقى عايزه unsigned للبورت، وعايزه unsigned اللي هي رقم البنايه. بمعنى ايه؟ لو عايزين كمثال عشان نسهل الدنيا على نفسنا، تبقى sound underscore initialize، تعمل علامه and وتكتب port b، بعد كده تكتب رقم البن الموجوده في البورت. تمام. طيب تعال نشوف بقى ازاي نشغل الساوند ده اصلا. طيب عن طريق فانكشن اسمها sound underscore play. طيب برضو ده بتكتب void sound play، بعد كده بتكتب الفريكونسي اللي انت عايز تطلع بيها الساوند ده. بعد كده عايز تعمل الديوريشن بتاعت of milliseconds. طيب ازاي؟ هنشوف دلوقتي كده، نشوف كده هتكتب ازاي. مثلا نكتب هنا sound play 1000 مثلا، ديت اللي هي تطلع الساوند ده لمدة 1000 ملي سكند، سوري 1000 هرتز لمدة 100 ملي سكند. تمام. جميل جدا. طيب الكلام هنا طبعا ده بيبقى كلام مهم، يعني طبعا انا مش عشان خاطر انا بقرا هنا وبقرا تحت يبقى كده خلاص، لا الكلام طبعا اللي كده في النص ده كله بيبقى مهم. طيب معنى هنا ايه ريتيرنز؟ هي بقى الفانكشن دي بترجع حاجه ولا لا؟ طبعا ما بترجعش حاجه عشان هي void. الديسكريبشن بتاع ده الوصف بتاع الفانكشن نفسها بيعمل ايه. requires الحاجات اللي الفانكشن بتحتاجها. وده هنا example، ده example للحاجه اللي انت ايه example للحاجه يعني للفانكشن نفسها يعني بتكتب ازاي. طيب طيب دلوقتي كده مش فاضل لنا خالص غير ان احنا نكتب بروجرام بسيط ونروح نعمل البي سي بي ونبقى خلصنا الدرس ده. هو درس صغير جدا يعني. تعالوا نتفرج. طب دلوقتي انا موصل هنا الساوندر مباشرة عشان بس سيميوليشن مش اكتر، موصلها على بورت سي 0. تمام. وموصل هنا سويتش على بن بي 0. المفروض البروجرام اللي انا عايز اعمله ان هو ببساطة يكون اول ما انا اكتب اول ما سوري اول ما ادوس على السويتش يبتدي يعمل صوت. اشيل ايدي السويتش يبتدي يفصل. طيب تعالوا نعمل بروجرام جديد نسميه مثلا ساوند براوز. ثواني عشان بحب اجمع الحاجة بتاعتكم في مكان واحد، انا اسف. معقد اللابتوب ده صح. lecture programs بس chapter chapter 3 sound او generating sound generating tunes. بس خلاص، وهنشتغل على كلوك فريكونسي 8 ميجا هرتز، وهنختار مايكرو كنترولر بيك 16 اف 870 اي ديفولت. اوكي. طيب على ما يفتح، هو طبعا انتوا عارفين انه عندي بياخد وقت ما شاء الله على ما يفتح يعني. اها. اتاكد برضو هنا الكلوك فريكونسي مظبوط. تمام. طيب هنا مش تمام كده، نكبر الخط شويه. ثواني. حد يفكرني طيب. يلا يا عم ربنا ينتهك بالسلامة. خليها 20 عشان الخط يبان، بس لو حد يشوف بجودة أقل شوية. نكتب بقى دلوقتي البروجرام بتاعنا void main. طبعا الساوندر ده بيكون اوتبوت صح، فدلوقتي عايزين نبتدي ندخل الحاجة. أول حاجة trace A equal 0، trace B equal A equal 1. ليه equal 1؟ عشان خاطر أنا هنا عندي فين؟ أنا هنا عندي بورت B 0 فيها مين؟ فيها سويتش، فإذا ده يكون input، وبالتالي هتبقى كأني كتبتها ايه؟ 0 B. طبعا دي بي 0 صح، فاذا دلوقتي ادي دي 8، دي 7 دي البيتس يعني كده لحد هنا. ده كده رقم واحد. فهي دي كده، ده كده معناها كده ان دي البناية رقم بي 0 ودي البناية رقم بي 7. طيب يبقى دلوقتي انا دلوقتي عايز اكتب واحد بس،
طب ما هي واحد بالباينري، هي واحد بالديسمال، هي واحد بالاكس ديسمال، فانا اكتبها 1 عادي جدا، مفيش مشاكل. طيب تعالوا نكمل الكتاب. يبقى كده تريس بي ايكوال 1، تريس سي ايكوال 0، تريس دي ايكوال 0. طب تريس سي ايكوال 0 ليه؟ عشان خاطر البورت، عشان خاطر الساوند دي تبقى اوتبوت، دي وحدات اخراج واخدينها في اولى ابتدائي في المدرسه. طيب بعد كده انا عايز اعمل initialization بس، فبورت A equal 0، بورت B equal 0، بورت C equal 0، بورت D equal 0، بورت E equal 0. طيب بعد كده هقول له ايه؟ هقول له sound، صح، underscore initialize او init. هقول له اول حاجه انا موصل الساوندر ده على بورت C، كوما، هقول له رقم البنايه اللي هي 0 بس. تعالوا نجرب كده الاول حاجه بس، نطلع اي صوت كده، فنقول له مثلا sound underscore play، نحط مثلا نطلع فريكونسي مثلا زي المثال اللي كان موجود. يبقى ده كده بيطلع كام؟ 1000 هرتز ولمدة 100 ملي سكند. تمام، نعمل بيلد. انا هحاول اقرب بقى السماعات. ساوند اندرسكور بلاي روتين مش موجود ليه؟ لان انا دلوقتي اصلا عامل الاسم بتاع البتاع دي غلط. فثواني كده ناخد كوبي للكلام ده كله، هعمل بروجكت جديد بس هسميه اي حاجة تانية غير ساوند ده. هسميه مثلا ال، وهخزنه على الديسكتوب على طول، مش هقعد ادوخكم معايا زي المرة اللي فاتت. ندوس ديفولت ونعمل بيست. ندوس بيلد، هنلاقيه اشتغل على طول. يبقى دلوقتي كده احنا اتعلمنا حاجة. هو ليه ما كانش عايز يشتغل معايا المرة اللي فاتت اما عملت بيلد؟ لان انا كنت مسمي الاسم بتاعه ساوند. تمام، هو تقريبا ساوند دي حاجة مستخدمة او فايل مستخدم جوه المايكرو سي، وبالتالي ما رضيش يعمل بيلد، معايا مشكلة. لكن دلوقتي لما سميته اي اسم تاني غير الاسامي المتعارف عليها، مثلا في انالوج ديجيتال كونفرتر، ما سميش حاجة اي دي سي، ما سميش حاجة ال سي دي، الحاجات دي لسه هناخدها قدام. فده هيساعد معاك في ان انت يعني تعرف دلوقتي دي مشكله ظهرت معانا. ممكن تبقى قاعد بتتشقلب البروجرام بتاعك كله صح، البروجرام بتاعك كان مكتوب صح جدا، بس الفكره في ايه؟ آه هي بس المشكله اللي كانت عندنا اللي هي اسم الفايل. طبعا هو احنا بنختار l.hex، دوس اوبن، دوس اوكي وشغل. يا رب تحاولوا تسمعوا الصوت. طب هو معلق شويه، not responding. هو شغل الصوت، التوت اللي سمعتوها ديت هي دي كانت الساوند. طب تعالوا نطول المدة شوية عشان نتأكد برضو ان انا مش بكدب عليكم. خليه مدة 10 ثواني مثلا بس، يا رب ودانا ما توجعناش يعني. بس كفاية. فإذا دلوقتي هو عمل 1000 هرتز لمدة 10